ومن المعلوم أن مدة المسح للمقيم 3 أيام بلا يليها، بشرط أن يلبس على طهارة وأن لا تحصل له جنابة، فإن لبس على غير طهارة لم يجز المسح، وإن أصابته جنابة وجب عليه الخلع وغسل الرجلين. أما المسافر فالمدة في حقه 3 أيام، والعبرة بالزمن لا بالصلوات. وأما ما اشتهر عند العامة أن المدة 5 صلوات فغلط، السنة إنما جاءت بيوم وليلة للمقيم و3 أيام للمسافر. وتبدأ المدة من أول مرة مسح بعد الحدث، فلو فرض أن الرجل لبس الجورب حين توضأ لصلاة الفجر من يوم الأحد وبقي على طهارته كل اليوم ومسح أول مرة لصلاة الفجر يوم الاثنين، فابتداء المدة من المسح يوم الاثنين، لأن ما قبل المسح لا يعتبر من المدة ولا يحسب من المدة.